انتهى الشوط الأول بين فريقي الدفاع الحسنية الجديدي ومولودية وجدة بتعادل الإيجابي هدف لمثله. مباراة متحركة شاهدنا فيها هدفين ثم محاولات من كلا الفريقين معا. إذن مولودية وجدة كان السباق إلى التسجيل في حدود الدقيقة السادسة، ثم عاد فريق الدفاع الحسنية الجديدي ليعدل من خارج منطقة الجزاء عن طريق اللاعب عادل الحسناوي في حدود الدقيقة الثالثة عشر. إذن الشوط الأول يبدو أنه كان متكافئا من حيث الأهداف، لكن ربما الغلبة أو على مستوى الحضور الميداني كان لفريق مولودية وجدة نسبيا. طارد العموم أظن بأنه كانت مباراة اللي ظهر فيها الفريقين كل عنده نوايا. ففريق مثلا الدفاع الحسني منذ بداية المباراة كان هناك تطلع لحسم النتيجة وكان هناك تقدم، لكن المولودية فاجأ. كان أن فريق المولودية الوجدية كيلعب بنوع من الهدوء والنوع ديال الهجمات المضادة، ولكن الشيء اللي تأتى أنه في كرة ثابتة استطاع أنه يفتح باب التسجيل. من هناك تغيرت مجرى المباراة وأصبحت معنويات أخرى للفريق الوجدي عكس ما كان للفريق الجديد اللي بدأ أصبح يتداول بعدة وسائل باش يوصل النتيجة ديال التعادل اللي كانت تقريبا على يدنا حنا جوج الفرص من ثلاثة اللي كان ما استغلهمش، وجات الطريقة الأخيرة اللي كانت في عملية جماعية. وحتى الهدف ربما الهدف المبكر لمولودية وجدة لم يؤثر على نفسية لاعبي الدفاع الحسن الجديد، وهذا هو الجميل. يعني من بعد ما تلقى الدفاع الجديدي الهدف الأول بدأ يبادر يعني وهدد المرمى. فهذا شيء جميل لأنه نرى أن هناك عقلية شيئا ما تأخذ واحد النوع ديال التفكير، لأن مباراة كتلعب 90 دقيقة. نعم، وفرق في وضعية الدفاع الحسن الجديد بالفعل ماشي سهلة. نعم. بس ملي كتصدى الهدف كيكون مباغت في واحد اللحظة من اللحظات اللي انت ومبكر. نعم. وانت كتبحث على فتح التسجيل، فلهذا كانت هنا كنظن بان الطريقة ديال الهدف وهنا من خلالها كيبان هناك عدم ضبط طريقه ديال لاصاقر ديك لو ماركاج انديفيدويل كنقولوا حنا. ما كان شيء بالنوعيه اللي كانت لنا هو الحراسه الفرديه للاعبين استطاع انه ياخذها لا المدافعين لا في الكره. كان ممكن انه يكون جوج المدافعين في العمود الاول، ما كانتش شيء بالطريقه اللي خصها تكون، وكان الهدف الاول. ومن بعد منها بدينا كنشوفوا فريق الدفاع الحسن الجديدي بدا كياخذ الطريقه اللي هي كتعتمد على تمريرات وكانت على عمليه تجميل. هذه العمليه الاولى اللي كانت بطريقه النعناع اللي ما استطاعش يصوب واحد التسديده اللي كتكون فيها قوه، لانه العمليه كتوهم كانت جميله. ولكن كان ممكن انه هو يعطيها واحد كما كنقولوا قذفه اللي كتكون مركزه اكثر باش تجيب اهداف، لانه في كره القدم ما كتجيكش فرص كثيره كتجيك على هذه الثانيه اللي كان ممكن يسجل فيها الهدف الاول ولكن ما استطاعش يحسمها. وهذا كيبين على انه هذا هو المشكل الاساسي ديال فريق الدفاع الحسن الجديدي، انه في تصميم العمليات ما كاينش هناك لاعبين اللي عندهم قدره اللي يمكن هنا اللي كيجي الهدف اللي كيجي بطريقه جميله، كانت فيها تمريره وكانت فيها اعداد بطريقه جيده. حتى اللاعب حسناوي عادل استطاع انه هو يعطي هذيك الضربه اللمسه اللي كتكون بداخل الرجل اللي كانت مركزه اكثر، كيقولوا باللغه لانتيريور دي بي باللغه ديال داخل الرجل. فلهذا كان هدف جميل، رغم انه حتى الحارس كان ممكن يكون مستعد اكثر باش يمكن له هنا كان يمكن له يكون. يعني قلت طارد انه ممكن الحارس ربما هنا، لكن صعب التصدي لمثل هذه الكرات ورد الفعل كتكون مفاجئه. نعم بالفعل مراد، لانه حارس المرمى خصو يكون عنده اشنا هي حارس المرمى. حارس المرمى خصو يكون عنده رد الفعل سريع. وتكون عنده كما كنقولوا حنا النظره الكوداي. بحال هذه كنشوف بانه الاعداد كان وكانت القذفه وكانت جات بداخل الرجل. فلهذا كان ممكن انه ولو كان لانه حتى الارتماء ديالو ما كانش عنده واحد سميتو دفعه بالارجل باش يمكن تعطيك واحد قفزه اللي تخول لك اكثر باش تمشي للكره. ما كانت شيء انه تباب بعينيه ومشى. فلهذا كان الهدف كان هدف جميل. كان هدف اكيد جميل لفريق الدفاع الحسني الجديد الذي تفاجأ بهدف مبكر لفريق مولودية وجدة الذي ربما لحد 45 دقيقة الأولى فهو قدم الشوط أول جيد جدا، بكر في التهديف. هنا كنشوفوا الهدف لأنه هناك يمكن نركزوا أكثر، ننظر كيفاش كاين واحد جوج ثلاثة والحارس 4 مهاجم واحد
نعم. كيستطيع يصطاد الكره من امام هاد 3 لاعب. هنا كتبين انه تحديد المسؤوليه، لانه هنا حتى الزاويه منين سجل بالفعل الزاويه ما كانتش، لانه نعم. اللاعب ياسين ممكن الذهبي صح. لاحظ انه ممكن، انا في نظري خصو يكون واحد نعم. في القائم الاول واقف، والثاني في القنت ديال 5 متر و50 باش كيعطيه. ممكن لو كان واحد انه يسد الزاويه من كل اسم له، وكيخلي للحارس انه هو الصلاحيه اكثر باش يمكن له يتصدى للكرات اللي كتدخل في المربع. نعم. كيكون هذيك الكره الاولى ديال القائم الاول لهاد جوج المدافعين اللي قلتي، الا كان هذا العمل يتقام هكذا في هذه العمليه ما شاهدناهاش، لانه ما كانتش منظمه اكثر وتحمل فيها المسؤوليه هاد تقريبا هاد العناصر الثلاثه اللي تكلمنا عليها، نظرا لانه جا في واحد الوقت مبكر. ثانيا ما كاينش هناك باقي اللاعبين يمكن ما دخلوا شيء في المباراه اكثر. نعم. وكما قلنا منذ البدايه مباراه عندها واحد النوع ديال الحساسيه اكثر، لانه كتعطي مصير فريق، لانه في هذه المباراه الدفاع الحسني الجديدي من المفروض انه ينتصر، فان لم ينتصر فبالطبع سيكون له مشكل في نهايه الموسم. ولحسن حظ الدفاع الحسني الجديدي ان الهدف المبكر لفريق مولودية وجدة لم يؤثر على نفسية لاعبي الفريق الدكالي، فبادر والصفاقة وناور في عدة مناسبات، فعدل الكفة في حدود الدقيقة 22. شاهدنا الهدف الأول لفريق مولودية وجدة في حدود الدقيقة 6، ونذهب لنشاهد ردة فعل الدفاع الحسني الجديد من خلال اللاعب نناح. أيوب نناح كان متألقا، دون أن ننسى كذلك أن فريق المولودية الوجدية يمتلك في شخص اللاعب ياسين الذهبي. نعم. لاعب متحرك، لاعب صعب باش يمكن الإنسان يراقبه، لأنه هو اللي كان وراء تقريبا الهدف، وكان تقريبا وراء الهدف الثاني في عملية اللي كان ممكن ينهيها في الشباك الدفاع الحسني الجديد، ولكن ما استطاعش. هنا كيبان على أن نعم. أيد جودي استطاع أنه يوظب كل الامكانيات ديالو بتعزيز واحد الدفاع منظم والاعتماد على الهجمات المضاده من الاطراف، وفي نفس الوقت على راس الحربه اللي هو ياسين الذهبي. لكن بالرغم من الدفاع، خط الدفاعي اللي مولودية وجدة طاهر رعد، كاين هناك هفوه، لانه ملي كتكون هناك دفاع فيه كثافه عدديه كيبقى يخلي فراغات وكيخلي قدره لكل الخطوط انها تساند، بالرغم من الكثره. بالفعل كتعطي فضاءات للفريق الجديدي اللي كانت وكتمنح خلل يعني على مستوى. بالفعل كتمنح خلل، لانه ملي كتكون حركيه اكثر فهذه الحركيه كتخلق طيب فجوات. ايهما افضل ان تدافع بعدد قليل من المدافعين ويكون ذلك بشكل منظم، ام لكثره اللاعبين وبالتالي فهناك تشتيت على المستوى الذهني للاعبين، حيث كل واحد يعني كل مدافع ما عارف شنو يدير في منطقه الدفاع. هو احسن وسيله الدفاع هي الهجوم. نعم. ولكن كيبقى انه كل مدرب كيشوف ما يمتلك من امكانيات ديال اللاعبين ديالو، فلذا انه من عنده الامكانيات اللي عنده ما عندوش اكثر من هذه الامكانيات انه يوظب دفاع منظم على بعد واحد 5 تقريبا واحد 20 متر باش يمكن له ما يخليش الخلل وراء ظهر الدفاع ديالو، باش لانه فريق الدفاع الجديد كيلعب على الاطراف. نعم. وكيحاول يخلق واحد الفجوات باش يمكن له يسجل، وتأتى له ذلك، ولكن لم يستطع تتميم العمليات، وهذا هو المشكل الاساسي بالنسبه لفريق الدفاع الجديد. اذا نبقى دائما مع رده فريق الدفاع الحسنيه الجديد ومحاوله اخرى في حدود الدقيقه 13 دائما. أيوب نناح كان الأفضل خلال هذه الجولة، وهنا ولاحظ هنا نناح التكتل الدفاعي بالرغم من ذلك هفوة على مستوى خط بالفعل. أولا بعد هذا مشكل كيبقى مطروح بالنسبة لكل الفرق المغربية، لأنه في كرة الثابتة يكون هناك نظام ديال الرقابة ديال المكان. طيب ما الغايه من العدد الكبير للمدافعين وحنا نشاهد هذا مشكل. كاين العدد الكثيف، ولكن ملي كيكون العدد انه كتكون ما كاينش فعاليه. كتكون الفعاليه انه شنو كتكون ملي كتكون هناك الحارس عنده واحد الرؤيه شامله وكيعطي اوامر انه كل واحد يمكن له يشد واحد، باش كيبقى كل واحد كيمكن له في اي يعني حتى التشتيت او ابعاد الكره يعني بهذه الطريقه. يعني هذه العمليه هذه يمكن نلاحظوها بهذه الطريقه. لاحظ شحال كاين هذه واحده من المحاولات يعني او هدف التعادل. نعم. هدف التعادل. اولا ما كاينش هناك السبق بالنسبه للمدافعين. نعم نشاهد. نعم هنا امتلك الكره وعاد زكريا حضرفي وهي كره جميله هناك لعادل الحسناوي. نعم من يقوم بطريقه دفاعيه ما كاين شيء. هنا لاحظ مزيان
وفراغ وخلى الاخر بطريقه. اذا هنا طيب مشكل. لمن تحمل هذا الهدف بسرعه طاهر الرعد؟ وحمل الهدف لكل مكونات الدفاع، لانه كيبقى الدفاع عنده طريقه الدفاع، كتكون عندك تسبيق اولا، تكون انت الاول الكرات، وتكون عندك قدره انك تغلق المنافذ باش يمكن. طيب طاهر الرعد، تكلمنا على الخط الدفاعي لفريق مولوديه وجده الذي كان كثير العدد لكن لم يكن منظما بالشكل الكافي. هذه اللقطه تؤكد ذلك، عدد كبير من المدافعين. شاهد معي طاهر الرعد مشاهدينا الكرام، يعني اهنى التمرير، بناء هجومي جميل لفريق الدفاع الحسني الجديدي امام يعني. وانا ما كنفهمش الطريقه، يعني يمكن الا ممكن تعاد العمليه من الاول باش تشوفوا الطريقه اللي كيدافع بها المدافع. نعم، مع الشكر لمخرج هذه الحصه مروان بن سكري. نعم، يعطينا المحاوله من البدايه. نعم، هنا شوف الكره فين كاين في العوض، فاش يمشي عند المدافع كينتظر. ما فهمتش انا اش كينتظر، كان لانه كان جوج المدافعين، ممكن في حاله لا راهو كيمكن الاخر يدير له التغطيه. اذا هنا كيبين على ان هناك خلل في الطريقه الدفاعيه، لانه ملي كنكونوا جوج على واحد، فواحد لازم يمشي عند حامل الكره. هنا اللقطه يعني نفس العمل، جوج ربعه يعني سبعه مدافعين. لا صلاحيه لهذاك الثاني اللي بقى تما بهذاك، لانه ما بقى عنده حتى شي افاده من كيمكن الاخر ياخذ الكره ويعطيها في وسط المربع. فلهذا كاين هناك مشكل، خلل من ناحيه مثلا التقنيه في طريقه نعم. اسلوب الدفاع لفريق مولوديه. اذا نتمنى ان نتابع الشوط الثاني فيه اهداف، لما لا خلال نهايه او بعد نهايه هذه المباراه نلتقي مجددا بكم مشاهدينا الكرام مباشره من ملعب العبدي لمتابعه اطوار الجوله الثانيه بين فريقي الدفاع الحسني الجديدي ومولوديه